السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كل عام وأنتم بخير، رمضان كريم عليكم يا أصدقائي. أهلا بكم في قناة يا مريم ديزني. وقبل ما نبدأ يا ريت ندوس لايك ونشترك في القناة ونضغط على زر الجرس ليصلكم كل جديد. اليوم هنتكلم عن بطل من أبطال القوات المسلحة، وهو الشهيد أحمد صابر المنسي. ولد الشهيد أحمد صابر المنسي في مركز منيا القمح بمحافظة الشرقية سنة 1978، وتخرج ضمن طلبة الدفعة 92 من الكلية الحربية بمصر. التحق بالقوات المسلحة وانضم لفريق الكفاءة البدنية، وحصل على فرق مقاومة الإرهاب، وتولى قيادة الكتيبة 103 صاعقة بشمال سيناء خلف العقيد رامي حسنين في أكتوبر 2016. استشهاد البطل المقاتل العقيد أحمد صابر محمد علي المنسي قائد الكتيبة 103 صاعقة، والذي استشهد ومعه عدد من أفراد الكتيبة في كمين مربع البرس بمدينة رفح المصرية في 7 يوليو الماضي عام 2017، مقدمين أرواحهم ثمنا للدفاع عن الوطن ولتروي دماءهم الزكية أرض الفيروز أو أرض الأنبياء كما يسمى. ما حدث في هذا اليوم أكبر من هجوم إرهابي لجماعة إرهابية، بل كانت موقعة حربية وعملية عسكرية مكتملة الأركان، تخطيطا وتمويلا وتنفيذا. معركة نجح فيها جنودنا الأبطال في إفشال مخطط الأعداء، ولم يسمحوا لهم بتحقيق أهدافهم الدنيئة، ولم يمكنهم الأبطال الذين ضحوا بدمائهم حتى آخر قطرة من أن يكون لهم موطئ قدم في هذه المنطقة الحيوية. وفي قرية البرص الجغرافي في جنوب رفح بالقرب من المنطقة الحدودية بين رفح والشيخ زويد، وهي بذلك تقع ضمن نطاق المنطقة ج في اتفاقية كامب ديفيد بين مصر وإسرائيل. وفي يوم المعركة وفي تمام 4 فجر يوم 7 يوليو 2017، حيث كانت الأوضاع مستتبة والأبطال في أماكنهم جاهزين للتصدي لأي اعتداء، وإذا بإحدى السيارات المفخخة التي تم تدريعها جيدا وتمويلها داخل إحدى المزارع مدخل كمين البرص برفح، فتعاملت معها قوات الكمين، ولشدة تدريعها انفجرت قرب الكمين، وخلال دقيقة كانت بقية القوات في أماكنها وترد بشراسة على الإرهابيين. وفي الوقت نفسه كان هناك نحو 12 عربة كروز محملة بالسلاح، والإرهابيين الذين أتوا من جميع الاتجاهات وقاموا بتطويق الكمين. ما فعله المنسي ورجاله من صمود وثبات وقتال عنيف لم يكن إلا سطرا في ملحمة بطولية في هذا اليوم، حيث قاتلوا وردوا على العدوان بكل قوة وشجاعة وثبات، ورفضوا أن يقتحموا كلاب أهل النار الكمين وأن يرفعوا رايتهم عليه كما أرادوا، فقد كانت نيتهم السيطرة على الكمين ورفع أعلامهم. لذلك أتوا بنحو 100 فرد تكفيري، ولكن استبسال أبطالنا والتصدي لهم أفشل مخططهم، وكان ثمن هذا الصمود شهداء وأرواحا صعدت إلى بارئها بكل شرف وعزة، حيث سقط في هذه المعركة الشهيد المنسي وعدد من رجاله الأبطال. وفي المقابل تم قتل أكثر من 40 تكفيري وتدمير 6 عربات تابعة لهم على يد أبطال الكمين. أما المنسي وعشماوي جمعتهم كلية واحدة وتخرجا فيها سويا، قام بتأدية القسم، وبعدها كان زميلين داخل الوحدات العسكرية، ألا أن الأول اختاره ربه ليكون في منزلة الشهداء، وأنزل عقوبة الإعدام على الثاني عشماوي بعد فساده في الأرض وقتله لعشرات الأبرياء. وفي المقابل استشهد أحد خيرة رجال القوات المسلحة، وهو يدافع عن الأرض ويصون العرض، مؤمنا بقضية وهي قضية حماية تراب الوطن، كما كان عاشقا لسيناء وأهلها، وقد تمنى الشهادة فيها ونالها، ونال بعدها حب المصريين جميعا. إنه الشهيد العقيد أركان حرب أحمد المنسي. وبالنسبة للإرهابي هشام عشماوي، فقد تنقل في العديد من الدول لأنه مطارد لارتكابه العديد من الجرائم الإرهابية والتي استشهد فيها العشرات. في المقابل لم يخشى المنسي طوال فترة خدمته حتى استشهاده من التهديدات التي تلقاها من قبل العناصر التكفيرية والإرهابية، ولم يأخذ بعين الاعتبار كل المحاولات التي كانت تحدث من أجل قتله، لأنه كان مؤمنا بقضية وهي الدفاع عن مصر، ومؤمنا برسالة الأمن والسلام. وسوف يكتب التاريخ عن المنسي كيف لبطل أن نجح في مواجهة الإرهابيين في معركة شرسة بدأت منذ فجر يوم 7 يوليو حتى الساعات الأولى من الصباح حتى استشهاده.
استشهد البطل أحمد منسي نتيجة إصابته بطلقة رصاص واحدة في مؤخرة الرأس من عيار 12.5، حيث كان المنسي فوق سطح المبنى الذي تمت محاصرته. وكان الشهيد المنسي في تلك اللحظات يطلق النيران على الإرهابيين من فوق سطح المبنى للدفاع عن الكتيبة وباقي زملائه. كل التحية والتقدير لأرواح المنسي ورفاقه، رجال مصر أبطال العسكرية المصرية الذين حاربوا ودافعوا عن الأرض والعرض حتى اللحظة الأخيرة، ولم يفقدوا إيمانهم بالانتصار على من يظنون أن قتل النفس جهاد. أن المنسي ورفاقه رجال صدقوا ما عاهدوا الله عليه، فاستحقوا أن يكونوا بإذن الله في مقعد صدق عند الله. وبكده نكون اتكلمنا عن اللي حصل في معركة البرص باختصار. أما بخصوص مسلسل الاختيار الذي يعرض في رمضان في الوقت الحالي، فإن أسرة الشهيد أحمد منسي تقدم بلاغا للنائب العام لوقف عرض مسلسل الاختيار. ويأتي رفض أسرة الشهيد أحمد منسي لاستمرار هذا العمل الفني لعدة أسباب، أهمها أن القائمين على العمل الفني لم يأخذوا موافقة والدته وشقيقيه على هذا العمل، وهو أبسط حقوق أسرة الشهيد. والسبب الأكثر أهمية أن أسرة المسلسل تعمل على تجسيد حياة الشهيد البطل من خلال المسلسل، فمن أين لهم بتفاصيل حياته وهم لا يعرفوها من أقرب الأقربين للشهيد أحمد منسي وهم والدته وشقيقيه. وعلاوة على ما سبق أن القائمين على المسلسل لم يستعينوا بأسرة الشهيد لمراجعة السيناريو وتصحيح ما به من أخطاء إن وجدت، وهو أضعف الإيمان. وبما أن الخطوات التي اتخذتها الشركة المنتجة للمسلسل تمثل انتهاكات لحرمة الحياة الشخصية التي عاقب عليها القانون كما جاء في نص الدستور المصري في المادة 57، والتي تنص على أن للحياة الخاصة حرمة وهي مصونة لا تمس، وبما أنه ليس للكف أن يلجأ وللخوض في حرمته. وبناء على ما سبق تطلب أسرة الشهيد البطل صدور أمر من النائب العام بإيقاف تصوير المسلسل، وتؤكد والدة الشهيد أحمد منسي رفضها لأي مبررات من الشركة المنتجة لتجاهلها أسرة الشهيد وتهميشها وتجاهل ضرورة موافقتها في إنتاج عمل فني يحمل اسم ابنها البطل للحفاظ على اسم الشهيد وعدم الزج به في مشاريع ربحية دون الاهتمام ومراعاة الحقوق الإنسانية والأدبية للشهيد وأسرته. وقد تم تصوير المسلسل بالفعل، وقد قام الفنان أمير كرارة بتصوير مشاهده في مسلسله الجديد الاختيار، الذي يجسد خلاله شخصية وسيرة الشهيد العقيد أركان حرب أحمد المنسي قائد الكتيبة 103 صاعقة، الذي استشهد في كمين مربع البرص بمدينة رفح المصرية عام 2017 أثناء التصدي لهجوم إرهابي في سيناء. تعالوا معايا نشوف آخر تسجيلات الشهيد أحمد منسي بصوته، رحمه الله هو ورجال كتيبته وأسكنهم الفردوس الأعلى. ويمكن دي تكون آخر لحظات حياتي في الدنيا. أنا لسه عايش في هجوم جماعة دواعش التكفيريين علينا في مربع البرص، دخلوا بكام عربية مفخخة وهدوا المبيتات وهدوا كل النقطة، وأنا لسه عايش الأربع عساكر متمسكين بالتبة ومتمسكين بالأرض عشان خاطر زمايلنا الشهداء ما نسيبهمش ولا أي مصاب هنسيبه. بسرعة يا رجالة، أي حد يعرف يوصل للعمليات يبلغهم يضربوا مدفعية، إحنا لسه عايشين ومش هنسيب الأرض دي وعليها أي شهيد ولا أي مصاب. الله أكبر، لا نجيب حقهم لا نموت زيهم. الناس كلها رجالة تدعي للناس اللي هنا.